السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أحباب؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم ضمن استكمالنا لهذا المشوار الجميل مع حضراتكم في سلسلة الفهم الكامل والتعلم الكامل لكل ما نحتاجه في برنامج أدوبي بريمير لصناعة الفيديوهات والمونتاج على هذه الفيديوهات. بهذا اللقاء اليوم رح نتعلم مهارات جديدة، وجايب لكم ماتريال جميلة جدا جدا عن كيفية التعامل مع الانتقالات الضوئية. والحزمة رح أقدم لكم لها اليوم حزمة رائعة وضخمة جدا، رح تكون مقسمة إلى مجموعات معكم بوصف هذا الفيديو. بإمكانكم تحملوا أي قسم وأي مجموعة من هذه المجموعات وتتعاملوا معها بكيفية صناعة الانتقالات ما بين المشاهد، سواء كانت بين صورة وصورة أو صورة فيديو أو فيديو وصورة. أين يكون المثال الانتقال من مشهد إلى آخر هو واحد. كيف ممكن تعمل انتقال جميل باستخدام الإضاءة؟ هذا رح يكون محور لقائي معكم اليوم. ويلا حتى نبدأ مباشرة بشرحنا لهذا اليوم يلي تكلمنا فيه باختصار بعنوان كيفية إضافة الانتقالات الضوئية أو الفلاشية، وحتى منها جايب لكم إياها أيضا مع مؤثراتها الصوتية. الآن لو توجهت إلى المجلد الخاص بالانتقالات، في عندي العديد من الحزم، عندي هذه الخمس مجموعات، طبعا حتى هني أكثر من خمسة بداخلهم في كثير من العناصر راح نشوفها. في انتقالات دخان، في انتقالات ضوئية بأكثر من نمط وأكثر من نوع، ومنها انتقالات فلاشية أيضا مع الأصوات. الآن كيف ممكن احنا نستفاد من هذه الانتقالات ونعمل عملية انتقال ما بين لقطة أو ما بين مشهد وآخر باختصار وبساطة، وما يكون في عندي متطلبات أو مهارات عمل حتى متقدمة. بكل اختصار احنا راح نحدد كل هذه المجموعة أو بتحدد بعض الأشكال اللي أنت محتاجها. كون إحنا الآن رح نجرب، فرح أخذ الآن وأعلمكم كيف ننظم يعني بيئة العمل بالعموم للملفات. الآن بنكر مع السحب وبسقط هذه الفيديوهات كاملة أو هذه اللقطات كاملة في منطقة يعني استيراد العناصر أو إدراج العناصر إن صح التعبير. رح نضيف من جديد أو مجلد جديد وبنسميه انتقالات دخانية أو انتقالات دخان. تمام، بهذا الشكل اضغط على انتر. الآن راح أحدد كل الانتقالات اللي قمنا بإضافتهم أو كافة الفيديوهات، تمام، مع مفتاح الشيفت، وبنكر مع السحب وبسقطهم ما فوق انتقالات الدخان. الآن خلني كمان أوسع هون شوي عشان نشوف كيف معنا الوضع راح يكون. خلنا نشغل أول شيء ونطلع على السورس ونشغل هذا الفيديو كامل ونشوف الانتقال. تمام، مثل ما سمعنا الآن هذا انتقال جميل ومع الصوت أيضا. طيب الآن إذا تحب تأخذه بدون صوت بإمكانك تعمل دراج فيديو أونلي، وإذا تحب تأخذ الصوت مع الفيديو بنختار من هون بشكل كامل وبنختار الانتقال مع الصوت. يعني أنا محتاجه يكون مع إيش؟ مع صوت. طيب رح نقرب شوي ونشغل يعني شوي، خلنا نكتم الصوت الآن ونجرب الصوتيات المؤثرات الصوتية حتى بعد شوي. الآن لما ننقر ونسحب بنلاحظ إنه في لحظة بتكون فيها الشاشة بيضاء. تمام، يعني بنلاحظ انه الشاشة اصبحت عندي الشاشة بيضاء، يعني اكثر نقطة فيها اللون الابيض هي هذه النقطة. هذه النقطة بنحاول تكون على المنتصف ما بين الصورتين او ما بين المشهدين بالضبط. فلهيك خلني اوسع شوي، فلهيك انا محتاج اني اعملها انزياح لوين؟ لليمين. بامكانك انك تضغط على مفتاح السين ونعمل قص، تمام، بهذا الشكل، ونختار في وبحدد الشكلين مع بعضهم البعض وبنقر مع السحب عشان السناب يساعدني على التموضع بهذا الشكل بالضبط. لكن الآن رح نتعامل مع إيش؟ الآن مع عنصرين، بصيروا عندي إيش؟ عنصرين، كنترول زد كنترول زد. الأمر الثاني إنك تقدر بشكل يعني تقديري تنقر وتسحب بحيث إنه يكونوا على المنتصف، تمام، بهذا الشكل، يعني الإشارة على المنتصف. تنقر وتسحب لتشوف الموضع كيف رح يصير معنا. هذه مثلا يعني أغمق شيء ما عندي إياه باللون الأبيض، تمام، مثل ما أنا شايفين هذا اللون الأبيض جاني على المنتصف وبيكمل مشواره بعدين. الآن مثل ما أنا شايفين يعني الصورة تم تخبئتها بالعموم، يعني ما ظهرت عندي الخلفية واللقطات راحوا. فكيف يعني بدي أشتغل بإعداد آخر لحتى تطلع معي المشاهد ويطلع معي الانتقال فقط الدخان؟ وهذا اللي تكلمنا عنه بالدرس السابق أو بالفيديو السابق من خلال قائمة الإفكت كنترول. في عندي شيء اسمه البلند مود، وقلنا أن هذا هو عبارة عن شيء رئيسي لتداخل الطبقات ما بين بعض البعض. خلني أفعل وأختار منها سكرين. شو بنختار؟ سكرين. فالآن احنا لو شغلنا
راح نشوف هذا الانتقال بجماليته. بنشغل مرة تانية. تمام، يعني ظهر معنا الانتقال بشكل يعني مثير للغاية. هذا بما يخص موضوع انتقالات الدخان. خلينا نسكرها ونجرب انتقالات ضوئية وكيف ممكن التعامل معها. طيب نعطي اسكيب للخلف. عندي انتقالات ضوئية وعندي كتير يعني من الأشكال اللي أنا محضر لكم إياها اليوم. كالمعتاد أصدقائي بنقوم بتحديد كل العناصر وبنقر مع السحب حتى أضيفها إلى منطقة إدراج العناصر تماما، وبعمل يعني بن جديد أو مجال جديد وبنسميه انتقالات ضوئية، وليكن عندي إياها مجموعة أولى انتقال ضوئية 1، وبقوم بتحديد كل هذه العناصر مع مفتاح شيفت وبنكر مع السحب ونسقطها فوق المجلد بالذات. الآن بجي بشغل بالنقل المزدوج حتى نشوف الحركة أو لهذا الانتقال الضوئي الجميل. تمام، لاحظ الانتقال تبع بهذا الشكل. راح أنكر وأسحب، وهذا عبارة عن انتقال فقط لا غير، ما فيه صوت يعني، وهذا يعني بيعطيني مرونة بالتحكم بشكل جميل. بنلاحظ الآن عند اللحظة يلي فيها إيش، يلي فيها اللون الأبيض هي موجودة بهذا المكان. فكيف ممكن أتعامل معه؟ راح نحط المؤشر نحن على المنتصف ما بين الصورتين بالضبط، وبنكر وبسحب للخلف لبين ما تظهر عندي منتصف الحركة تماما على الانتقال، بحيث انه بهذه اللحظة تكون اغمق منطقة عندي اياها عشان يتم الانتقال من قبل وبعد، اقل اضاءة واقل اضاءة يمين واقل اضاءة يسار. تمام، وبرجع بنكر مرة تانية وبتوجه الى قائمة الافكت كنترول، ومن البليند مود ايضا رح اختار سكرين، ونشغل ونشوف كيف صارت معنا الفيديوهات أو صوريات أكثر جمالية وأكثر إثارة وتشويق بكيفية عرضها على برنامج أدوبي بريمير، وكيفية يعني إعطاء المونتاج. بصراحة هذه العناصر تعطي طابع غاية بالجمالية وغاية بالروعة. خلينا نجرب مع بعض يعني تأثيرات بنمط ثالث، انتقالات ضوئية. كمان في عندي أشكال تانية للانتقالات الضوئية. خلينا نشوف، في عندي كمان هون اوفرلاي ممتاز، في اشياء جديده. خلني انكر واسحب واحده فقط لا غير ونضيفها على مجلد الانتقالات الضوئيه، وبرجع بنشغل وبنشوف يعني الحركه كامله لهذا الانتقال. لاحظ هذه العناصر ما اجملها، تعطي طابع جدا جميل بالاخص للصوريات يلي بتكون عندك اياها جامده وجافه، ما فيش فيديوهات، فتعطيك يعني اضاءه جميله للغايه. هذه عبارة عن اوفرلاي، ممكن نحن نركبها على الفيديوهات، تعطي شيء جميل. مش بالضرورة يكون عندك يا انتقال اوفرلاي أن تكون يعني أعلى إيش الصوريات، وتعطيني قيمة جميلة للغاية. تمام، الآن خلني أحدد وبتوجه إلى الافكت كنترولز، ومن البليند مود رح نختار سكرين. تمام، ولاحظ الآن المشهد لما يزيد جماليته مع هذه العناصر الجميلة والبسيطة. تمام، طيب الآن خلني أضع هذا التأثير اوفرلاي على المشهد كامل، أسحبه للأعلى وبرجعه للخلف. تمام، ونبدأ من البداية تماما، وبنشوف هذه الإضاءات على الشاشة مع الانتقالات الدخانية والانتقالات المضيئة. يصبح معك المونتاج بعناصر جدا جميلة وجدا رائعة. هذا بما يخص موضوع الأوفرلاي. طيب الآن لو رجعنا خطوة للخلف، عندي الانتقالات. هذه الانتقالات موجودة في مجلد معزول لحال، فيني أتعامل معه بنفس الطريقة تماما، وهذه انتقالات جميلة جدا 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 جدا. يعني أنا مجمع لكم إياها بصراحة من أكثر من مصدر، وحبيت يعني أقدم بهذا الفيديو أضخم حزمة انتقالات ضوئية وفلاشية وحتى دخانية. خلني على سبيل المثال أختار أي عنصر، يعني أي فيديو من هدول الفيديوهات، ما راح أضيف الكل عشان مدة الفيديو، وبنكر مع سحب لأضيفه على سبيل المثال ما بين هدول المشهدين. تمام، راح ننكر مع سحب ونشغل. تمام، ونشغل ونشوف التأثير كامل. عند أعلى نقطة يعني كان فيها الوميض، أعلى نقطة كان فيها الإضاءة، وليكن عندك هذه النقطة. تمام، هذه النقطة لازم تكون عندي في المنتصف ما بين إيش، ما بين مشهدين. فلذلك خلينا نكبر شوي مشان نشوف بالضبط. تمام، وأحكم المؤشر على المنتصف. تمام، وبنكر وبسحب للخلف لحتى يعني أعلى نقطة فيها غمقة وعتامة تكون بالمنتصف ما بين المشهدين. ونفس المبدأ بتوجه إلى البليند مود، وبتحب تاخد اوفرلاي، تحب تاخد ملتي بلاي، تحب تختار السكرين، لكن السكرين عم شاهده بصراحة هو أفضل تأثير لهذه المشاهد. خلنا نشغل ونشوف الانتقال بجماليته. تمام، شيء جميل ومثير جدا جدا في عالم المونتاج.
تمام، هذا الانتقال أعطى الموضوع جمالية جدا رائعة. خلينا نشوف نمط آخر أيضا من الانتقالات اللي أنا مجهزكم إياها، وفي عندنا شيء اسمه الانتقالات فلاش مع الصوت. خلينا نشوف شو محضرين لكم انتقالات. طبعا هذه الانتقالات كلها موجودة مع الصوت. خليني أختار أحد وبسحبهم إلى الانتقالات. تمام، وبرجع. طبعا هذه الانتقالات مثل ما تكلمت هي مع الصوت. مع إيش؟ مع الصوت. مثلا خليني أسحبها لهون ما بين هدول المشهدين. تمام، وخلنا نشوف المنطقة الغامقة راح تكون عندك إياها وين. يعني تمام، ممتاز جدا جدا. المنطقة اللي عنديها الأكثر سطوع فيها، يعني الشاشة كلها مسكرة باللون الأبيض بهذا المكان. فلهيك أنا برجع السهم لهون وبنقر مع السحب وبرجع للخلف كمان بهذا الشكل بالضبط، عشان أحكم بالمنتصف أو ما بين المشهدين. شو بدنا نحكم؟ موضوع الشاشة الغامقة تماما اللي تكون هي مغطاية بكل شيء. هذا صح التعبير. وبتوجه إلى قائمة الإفكت كنترول، ومن بليند مود رح نختار السكرين. نفس المبدأ. خلنا نشغل الآن ونشوف هذا الانتقال الجميل. تمام، بعيد مرة تانية. فبنشاهد الآن نحن رتبنا بعض الانتقالات على بعض المشاهد، مش كل المشاهد. ففي عندي هون انتقال أول، وعندي انتقال ثاني، وعندنا انتقال ثالث، والانتقال الرابع. بنفس الطريقة أنت بترتب كل الانتقالات يعني على كافة المشاهد اللي عندك بهذا الشكل. تمام، مع حزمة الإضاءة الموجودة كأوفرلي على الصوريات بتزيد بالموضوع جمالية. في عندي اللايت أو الإضاءة اللي حطيناها كأوفرلي، بإمكانك توجه إلى الأوبسيتي ونقلل شوي من وضوحها عشان الصوريات تكون هي الأكثر وضوح. عشان الصور إيش تكون هي الأكثر وضوح. ممكن أنك تقلل إيش من شفافيتها. المهم يكون في عندك شيء من الحركة كإضاءة موجودة على الشاشة. فرح نشغل الآن ونشوف كيف صار معنا الوضع بعد ما نزلنا الأوبسيتي وعملنا شفافية للإضاءة الموجودة على الصوريات. فلحتى نتابع مع بعض مباشرة. هذا كان محور لقائي مع حضراتكم اليوم. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لكم شيء جميل والنافع ولا فيكم كالمعتاد. فتكرموا لا تنسوني من التفاعل والدعم، وانتظروني بلقاء جديد في حكاية شغف ومع المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير 2022. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.